السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم بغيت نبارطاجي معكم واحد الوصفه افيكاس للبرد واللي نفعتني بزاف في الكحبه ديال بنتي. مقادير سهله وبسيطه، تبعوا معنا الفيديو حتى الاخير. فاذا غادي نحتاجو مقادير بسيطه واللي متوفره في جميع البيوت. وبيان سور الكميه غادي تكون على حسب المتوفر وعلى حسب الحاجه. غادي نحتاجو تقريبا نص حامضه مقطعه اطراف، او الا عندكم حامضه صغيره غادي ديروا حامضه كامله مقطعه بالقشور ديالها. كنوضعوها في شي قرعه ديال الزاج هكا فين غادي نحتفظوا بالخليط. كنزيدو عليها طريفات ديال سكنجبير طري، وكيف ما قلت لكم الكميات كتبقى على حساب كل واحد. وغادي نضيفوا ليها ضريسات ديال الثومه اللي قسمناهم على جوج بالقشور ديالهم. غادي ناخذ كميه ديال العسل الحر، وغادي نخويو على هاد العناصر اللي وضعنا في القرعه. غادي نحاولوا نغطيو هذاك الشيء كامل، نحاولوا العسل يغطي لينا هاد الثومه والحامض والسكنجبير. صافي كنخليو الخليط حتى كيطلق، وكنستعملوه. من الاحسن يتستعمل 3 المرات في النهار. انا بالنسبه لبنتي كنت كنعطيها معلقه الصباح ومعلقه في الليل قبل ما تنعس. ما كناخدوش الثومه اولا الحامض اولا السكنجبير، كناخدو غير العسل هو اللي كناكلو اولا كنعطيوه لوليداتنا. كانت هذه هي الوصفه ديالنا. نتمنى انها تفيدكم، والله يشفي كل مريض يا ربي. بالنسبه لهاد العناصر احتفظوا بهم غير 24 ساعه تقريبا. بعد 24 ساعه تقدروا تبداو تستعملوهم، فدغيا كيطلقوا في العسل. وهاد الوصفه افيكاس ضد البرد. شكرا بزاف، والى الوصفه القادمه ان شاء الله.